السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم صوايا؟ شو أخباركم؟ ورجعنا لكم اليوم بفيديو جديد كتير مهم. رح نتعلم أكتر طريقة لعمل خصل للشعر. تابعوا الفيديو إن شاء الله بيعجبكم بإذن الله. أول طريقة رح نتعلمها مثل ما شايفين معنا بالفيديو هي الطريقة المعروفة عند الجميع، إنه نسحب خصلة ناعمة من الشعر مثل ما شايفين بالفيديو ونقسمها لخصلة صغيرة، بعدين نحط القصدير وندهن المادة وبيطلع معنا الشعر مخصل بشكل مرتب. انتي بتختاري اذا حابة الخصلة تكون رفيعة او سميكة على حسب طلب زبونتك انتي بتشتغلي. والطريقة الثانية لعمل خصل بالشعر انه نقسم الشعر لقسم كتير نحيف، كتير تكون الخصلة كتير رقيقة وناخدها مثل ما شايفين معنا بالفيديو. بعدين بنعمل تنفيش للخصلة، بعدين بنسحب منها خصل صغيرة. رح يتوضح كلامي كلياته بهذا الفيديو مثل ما شايفين. هلا هيك رح نعمل تنفيش للخصلة مشان يطلع معنا طريق تقريبا مثل الأومبري، وبعد منها كمان بسحب خصل، يعني دمجت الطريقتين مع بعضهم. والطريقة الثالثة هو أن نقسم الشعر مثل ما شايفين معنا بالفيديو ونسحب خصل كتير ناعمة حتى يطلع الخصل ناعمة وكثيفة بالشعر. وبعد ما نسحب الخصل بنحط الخصل بالقصدير ونحط المادة حتى نسحب لون الشعر. وهلا رح نشوف الطريقة الرابعة لعمل خصل بالشعر. الطريقة انه اسحب الخصلة مثل ما شايفين معنا، وبالفرشاية احط المادة بشكل طولي على الشعر من اول الشعرة لحد الاطراف مثل ما شايفين معنا بشكل طولي، وخليها من تحت الخصلة مفرودة حتى الاطراف ما تاخد كلياتها المادة. هي الطريقة انا بستعملها للالوان اللي بتكون شوي غامقة، يعني درجات الاشقر اذا حابة تعمليها، لانه هي الطريقة صعبة توصل معنا لدرجات البلاتيني الفاتح.
الطريقة الخامسة مثل ما شايفين معنا بالفيديو، بسحب الخصل وبضمهم على بعضهم من آخر الخصلة، بخليهم قراب على بعضهم وبسحب بشكل طولي من فوق لتحت مثل الطريقة اللي قبلها اللي شفناها من فوق لتحت، بس آخر الشعر راح ادهن المادة عليها كاملة حتى يعطيني خصل من جهة الجذور، والأطراف الشعر بيكون مسحوب درجة الشعر كاملة، هيك بيعطيني موديل الأمبري. والطريقة الخامسة عنا هي اني اسحب الخصلة بشكل طولي، وبعد منها نفش الخصلة من جهة الجذور مثل ما شايفين معنا، وبعد منها بقسم الشعر لخصل ناعمة وبحط الخصلة بالقصدير وبحط المادة عليهم. وراح اورجيكم الطريقة السادسة لعمل خصل بالشعر، رح تكون بشكل عشوائي وهي خاصة للمبتدئين، بس اللي حابين يعملوا شعر من درجات الاشقر يستعملوا هاي الطريقة. رح يطلع الشعر مموج بشكل عشوائي، رح يطلع كتير حلو. بعد ما تحطي المادة على المشط تكمشي الشعر وبتمشطيه بشكل مباشر للأسفل مثل ما حتشوفوا معنا بالفيديو. رح تطلع معنا خصل بشكل عشوائي، ورح تكون مرتبة ورح تكون كتير حلوة بإذن الله. وهي حكينا اليوم صبايا عن جميع اشكال خصل الميش. انت بتختاري الخصل المطلوبة منك مثل طلب الزبونة، على حسب طلب الزبونة. اذا حابة يكون شعرها كثيف الخصل كثيفة، اذا حابة تكون الشعر مخصل من جهة الجذور مثل ما شايفين معنا بالصورة وكلياته فاتح من الاطراف. على حسب طلب زبونتك انا بشتغل وبختار الطريقة المناسبة. وكان درسنا اليوم كتير مهم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه. وبتمنى اذا حابين تتابعوا قناتنا انه تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم اي جديد من اي دروس بتنزل على القناة باذن الله. وبتمنى لكم التوفيق وبحبكم كتير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.